مرحبا بكم معنا في هذا البث المباشر من مدينة طنجه. اش غنقول لكم صراحه، ما عرفتش شنو خصني نشرح لكم في هذه القصة هذه اللي غتسمعوها اليوم. قصة اليوم مختلفة عن باقي القصص اللي كتسمعوهم من عندنا كل نهار. الموضوع ديالها هو زنا المحارم. معنا هاد الشابة هذه عندها دابا حاليا 21 عام. فاش كانت عندها 11 عام كانت الام ديالها كتخرج كتخدم، كتبقى هي جالسة في الدار، كتقابل الدار، كتعمل الشغل. انتم كتعرفوا بنت جالسة في الدار. جا واحد النهار خاها كبير جا عندها، استغل انها جالسة بوحديتها في الدار، مشى عندها واغتصبها. دارت ايام، بقات بعدا ما قدرتش انها تعاود شنو كان. بقى كيهدى، الا دارتي اش غنعمل لك، غنفعل لك. بقى كيمارس عليها بشكل يومي وما قدرتش انها تقولها. واحد النهار مشات خالتها للجاره ديالها. فاش عاودت الجاره ديالها اتصلت بالاب ديالها وقالت لها شنو كاين. فاش جا الاب ديالها قال لها شوف بنتي واش هادشي بصح؟ قالت له يا با. فاش قالت له السيد قال لها اسكت، ما تفضحشي، ما تقولشي، صافي هادشي كذا وكذا. تا هو بقى كيسكت فيها. انا ما غنعطيكم ندخلش معكم في التفاصيل بزاف حيت هي غادي تعاود لكم. الخلاصة انه تا هو براسو الاب ديالها بدا كيمارس عليها. بقى داكشي يعني دائما، مرة من عند الاب مرة من عند الاخ، حتى جبرت راسها حامله. فاش حملت ما عرفتش هاد البنت دابا ولدت، عندها بنيته عندها 3 سنين دابا. هاد البنت هادي دابا حاليا ما عرفاش بنت من، واش بنت ديال الاب ديالها او لا بنت من الاخ ديالها. لا حول ولا قوة الا بالله. هي غادي تعاود لكم دابا شنو واقع. هي جوجت دابا اللي معنا هنايا كتشوفوه معنا الزوج ديالها. الزوج ديالها كان شافها عجباتو، هضر مع الام ديالها. فاش هضر مع الام ديالها، الام ديالها خبعت هي وقالت باللي هو كان شي واحد كاري عندهم في الدار هو اللي اغتصبها وحملت منه. ولكن هي دابا مؤخرا نهار 22 في الشهر بالضبط في هذا الشهر هذا عاد عاودت للزوج ديالها هو اللي معنا دابا حاليا. فاش عاودت وساقوا الخبر عائلته عفوا باللي هو ساق الخبر، جاو ليلو كيف ما كتشوفوا دابا هو كامل مضروب، تعداو عليه، عنده شهادة طبية فيها 21 يوم. اذا لا حول ولا قوة الا بالله. تفضل. السلام عليكم اخوتي، انا اسمي نورا بالرحو، في عمري 21 عام. وقعت لي واحد القصة كانت في عمري 11 عام. كنت في الدار، كانت ماما كانت كتخرج الخدمة وكانت كتجود عليا باب، وخاي كبير كان كيهود من السطح ويدخل عليا واغتصبني في يدو الشفرة وهود واغتصبني. يعني مي شافني هيدا واغتصبني قال لي انا تقولها شي واحد وما تقولهاش لماما. هيدا ديك الساعتك بدا كيهددني وانا كنخاف، ما حيت ما جبرت ما نقولو خافت. ديك الساعتك مسالة طلع في حالو، مسالة طلع في حالو. ديك الساعتك جات ماما في العشية فتحات لي الباب. على غدا عاود كيتعدى عليا، ديما كيجي في العشية ملي كتخرج ماما الخدمة كيجي في العشية كيتعدى عليا. صافي الناس ساقوا الخبر، الناس مي ساقوا الخبر. ديك الساعة قلت انا نوحد الجاره ديالي، ديك الجاره عيطت الاب ديالي قالت له زعما هاود راه بنتك راه الاخ ديالها راه كيتعدى عليها. ديك الساعتك مي هاود هو يجيب لي الله يعني يتعاون معايا ويوقف معايا ويجيب لي حقي. ديك ساعتك هو بيدو يعني شبرني، قال لي شوف هاد الشيء هذا ما تقولو حتى شي واحد، يبقى بيني وبينك. قلت له كيفاش؟ قال لي هادشي ما تقولو حتى شي واحد وما يسوق الخبر حتى شي واحد. ديك الساعتك هو واحد النهار يعني عاود خلاتها ماما خرجت وجات عدى عليا، تا هو اغتصبني عاود بحال كيما اللي خايع من اللي هو. ديك الساعتك بقى كيتعدى عليا، بدا كيتعدى عليا حتى حبلت، يعني تشبرت ما عرفتش واش منه واش من الاخ ديالي ولا من الاب. صافي ما حبلت. ديك الساعتك طلعني لتطوان، مي طلعني لتطوان. صافي كبرت الكرش هذيك. تطوان باش يخبعك تما. باش يخبعني تما، يعني باش من يعني ما نشوهوش تما في حومه الواد. صافي مي طلعت قال لي يعني انا ما نصرفش عليك، مشيت تسعى ولا مشيت دبر راسك. صافي تذكرها لي ومشيت انا كنخرج، بديت كنسعى يعني تا ولدت. مي بديت كنخرج. لحد الان الام ديالك باقا ما عارفاش؟ يعني لحد الان كنقصد لك في ديك الوقت هذاك، يعني مشيتي لتطوان ولدتي وباقا ماماك ما عارفاش باللي ما عارفاش باللي من باكا ولا من ما عارفاش. ديك الساعة ديك الساعة مي طلعت بديت كنخرج نسعى وهذيك. صافي ما بلغ ولدت، جاني الحريق ولدت. ما كانش هو في الدار ديك الساعة، كان هو في الخدمة ولا في القهوة، المهم ما كانش في الدار. ولدت صافي ديك الساعتك بدا كيقلب على السمسار، شرا واحد الدار مع الزوافريه، شراها يعني بحال انا ديك الدار كيهددني بها، يعني زعما قلت لك انا شريت لك الدار ما تقول حتى شي حاجة. شرا ديك الدار بقيت عايشه فيها يا مده، يعني كانت ديك الساعة كنت ولد بقيت عايشه فيها. هو هودنا. شحال بقيتي الوقت فيها؟ بقيت شحال نقول لك، بقيت شي 4 شهور. 4 شهور وانا فيها. يعني ديك الساعة هو هودنا طنجه، هود كان باقي والو العيد كبير، هو هودنا طنجه. انا بديت كنعيط له كنقول له با انا كنخاف وما خصنيش نبقى بوحدي والزوافريه قدامي وهذيك كنخاف. قال لي تينا تشوهني، ما تهودش عندي، راه تشوهنا انايا وغتحطمنا في هذه الحومه. ديك الساعة بديت كنعيط له، بديت كنبكي.